الو. الو. شو اسمك؟ حسن منعم. حسن منعم، قديش عمرك يا حسن؟ 2. سنتين. انت من اي ضيعة من لبنان يا حسن؟ سحمر. ضيعة سحمر. شو اسمه البابا؟ اسمه بابا علي. علي. والماما؟ اسمها مريومة. مريومة. اليوم بدك تقلي كل العواصم اللي حافظهم، انت حافظ كل العواصم العربية؟ برافو حبيبي. شو عاصمة لبنان؟ بيروت. بيروت. شو عاصمة مصر؟ ماما القاهرة. القاهرة. شو عاصمة الأردن؟ عمان. طلع فيي بالكاميرا وقول لي شو عاصمة الأردن. أردن عمان. علي صوتك. عمان. عمان. شو عاصمة سوريا؟ دمشق. دمشق. شو عاصمة اليمن؟ صنعاء. علي صوتك. صنعاء. صنعاء. شو عاصمة ليبيا؟ طرابلس. طرابلس. شو عاصمة السودان؟ السودان خرطوم. خرطوم. شو عاصمة المغرب؟ المغرب الرباط. شو عاصمة تونس؟ تونس. شو عاصمة الكويت؟ الكويت. شو عاصمة الجزائر؟ الجزائر. شو عاصمة الإمارات؟ أمارات أبو ظبي. أبو ظبي. شو عاصمة البحرين؟ بحرين منامة. شو عاصمة قطر؟ قطر دوحة. دوحة. شو عاصمة سلطنة عمان؟ عمان مسقط. مسقط. شو عاصمة موريتانيا؟ وساط. نعم؟ وساط. نواكشوط. شو عاصمة الصومال؟ شمال مقديشو. شو عاصمة فلسطين؟ فلسطين كله. القدس. شو عاصمة جيبوتي؟ جيبوتي. شو عاصمة جزر القمر؟ موروني. طلع فيي، شو عاصمة جزر القمر؟ موروني. موروني. شو عاصمة السعودية؟ السعودية. السعودية ري، علي صوتك. رياض. رياض. طب شو عاصمة كندا؟ أوتوا. طلع فيي، كندا. أوتوا. أوتاوا. شو عاصمة إيران؟ طهران. طهران. شو عاصمة فنزويلا؟ كاراكاس. كاراكاس. طب وشو عاصمة إسرائيل؟ ما فيش إسرائيل. ايه. في فلسطين. برافو حبيبي. يلا إلا bye bye للكاميرا. bye.